مهرجان الأنشودة الإسلامية والمديح النبوي في نسخته الثانية يعرف إقبالا جماهيريا متميزا لسكان مدينة بركان، نظرا لمشاركة فرق إنشادية متميزة من الجهة، فضلا عن مشاركة الفكاهي المتميز يوسف حامدي. وقد اتخذ المهرجان الإنشاد والمديح الروحي شعارا له. كانت مشاركتنا في هذا المهرجان مشاركة نالت حسب إعجاب الجماهير. نسأل الله تعالى يتقبل أعمال الذين نظموا هذا المهرجان. هذا المهرجان الذي رفع له الشعار الإنشاد والمديح الروحي في رمضان، فنسأل الله تعالى أن تكون الدورة التالية أفضل وأفضل. كيف كتشوفوا نتواجدوا هنا في المهرجان بركان ديال الأغنية الملتزمة اللي دارتو جمعية بلادي وجمعية الشباب الباحث بالتعاون مع المجلس البلدي، واللي نشكرهم على هذا العمل والجهد اللي داروه. وباسم مجموعة الهدى كنشكر جميع الناس اللي وقفوا على هذا العمل، وكنتمنى ان شاء الله باش يعني يزيد يكبر، لان كما كتشوفوا هذه غير بدايه، ربما السنه الثانيه اللي وقع هذا الشيء، وان شاء الله يكون اقبال من بعد ان شاء الله. كاين الناس، كاين الحضور، ونشكر جميع المجموعات اللي حضروا، ونشكر السيد اللي جانا بوجده سي يوسف حامدي اللي نشطنا الجمهور البركاني. ومره اخرى رمضان مبارك سعيد. يهدف المهرجان الى خلق توازن في المجتمع، بالإضافة إلى تربية المواطنين تربية حسنة، فضلا عن صلة الرحم والتعريف بالفضاء الثقافي سيدي أحمد بركان. الغرض من هذه الأمسية هذه كما كتشوفوا في هذا الشهر المبارك هو باش نحيوا صلة الرحمن ونذكروا مديح الرسول صلى الله عليه وسلم. والهدف ديالو ان هذه الساحه نعرفوا بهذه الساحه. الهدف الاساسي اللي خديناه احنا كجمعيه بلادي للتنميه والتوعيه والتعاون وجمعيه الشباب الباحث وبشراكه مع المجلس البلدي اننا نحيوا هذا المكان، هذا المسرح الهواء الطلق اللي كان مهمش بواحد الطريقه ما تصورش. خدينا هذه التجربه وخدينا تحدي على اساس ان هذا الفضاء منا ان شاء الله يكون فضاء اللي كينمي الثقافه ديال المدينه وكيعرف يعرف بالمجموعات ديالها ويعرف بالجمعيات ديالها. ونظرا لظروف ماديه وزمنيه لم تستطع الجمعيتان المنظمتان للمهرجان من استدعاء فرق من مختلف مناطق المملكه. كنا بغينا ناخذوا واحد الصيغه مغربيه، ناخذوا من صعيد المغرب مجموعات، ولكن للاسف لظروف نقدر نقول لك زمنيه ولظروف ماديه حصرنا غير المنطقه الشرقيه. جوج فرق من مدينه بركان اللي هما الهيام والهدى، وهالفرقه اللي كتنشد الان هي فرقه نصره الحبيب اللي هي من مدينه احفير. وكاين خدينا واحد الصبغه او يكون الصبغه فكاهيه، استدعينا الاخ يوسف الحامدي. وحتى يكتسي المهرجان الصبغه الوطنيه وتحقيق الاهداف المنشوده لا بد من دعم هذه المهرجانات ماديا ومعنويا ولوجستيكيا، مقارنة بما تناله باقي المهرجانات من دعم جيد، وإن كان دعم المجلس البلدي لمثل هذه الأنشطة متواضعا. هذا المهرجان يأتي في الدورة الثانية لتأكيد يعني الاستمرارية التي تعزم عليها كل من جمعية شباب الباحث بشراكة مع جمعية بلادي لغرس هذا النوع من الفن داخل المجتمع المغربي بشكل عام، ويعني سكان مدينة بركان بشكل خاص، ولخلق نوع من التوازن بين هذا الفن النوع الراقي من الفن وبين النوع يعني الهابط الذي يعني تتاح له كل الإمكانيات ويعطى له الدعم الكامل رغم كل المعيقات ورغم قلة يعني الدعم المخصص لمثل هذه المهرجانات. فإننا حاولنا أن نتحدى جميع المعيقات لنثبت أن البقاء الأجود والبقاء الفن الذي يخاطب وجدان الناس ويحاول أن يرفع من وعيهم. بالنسبة لشهر رمضان فجامعة بركان كتقوم بدعم بجميع الوسائل، لا المادية ولا المعنوية ولا اللوجستيكية، جميع الأنشطة الثقافية ولا سيما الأنشطة اللي تهم ما هو روحي وما هو إسلام. كي يعرف الجميع فالإسلام هو الأساس نتاع الوحدة المملكة المغربية. ولهذا احنا الدور تاع الجامعة ديالنا وهي في شهر رمضان تقوية ما هو عمل ثقافي إسلامي.
وخير مثال على ذلك هو الدعم اللي قدمناه لهذا المهرجان في الهواء الطلق اللي انضبطوا جمعية بلادي للتنمية وجمعية البحث شباب الباحث. ونغتنم هالفرصة باش نشكر هذه الجمعيتين اللي كيقوموا كل سنة بواحد الدور اللي هو مهم، ما هو إنشاد ومدح المديح. إذن هذا عمل مهم كيقوموا به، وهذا الشيء راه تربية ماشي غير نشاط، ما هو تربية كذلك. ونتمنى باش هذا الشيء يتعمم جميع أحياء المدينة ويستافدوا منه جميع أبناء هذه المدينة العزيزة. سمعت صوتا هاتفا بالصحن، سمعت صوتا هاتفا بالصحن، سمعت صوتا هاتفا بالصحن.